شوي نعدي وقتنا على الغناص. نعم. اولا نشاهده موجود. دير بالك محمد، دير بالك من الغناص. هو بديش العلوه ها؟ نعم. هسه نحط هاي والله لا موجود يطقنا، ما موجود ما يطق. حبيب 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 حبوبي سعودي سلامة. زين. بيتك ان شاء الله. موجود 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 موجود. خلينا نعدي الوقت نخلص عتاده. ايه هذا المنعول. هذا شيشان اعتقد، لان مرابط هنا. اتكلف قناص. طيب والله بيتك ان شاء الله. ويه ويه وي. هذا شنو الطبق؟ هاي ضربنا. راح يعالجون. راح يعالجونه بالكادوشه. والله. يلا يلا والله حاول له بعد. بيتك ان شاء الله. شوف شوف. دعني هين. الله يلع اشتاير. راح يضربون منا، راح يضربون. اشتاير. كلفه كلفه. خلينا ننزل نزله واحدة تطق.